طيب نكمل تاني. انا لاحظت يا عم المره اللي فاتت ان في بعض التاجات بتبقى في السطر لوحدها وفي بعض التاجات جنب بعض. ايه الفرق؟ لا مش فاهم. طب تعالى كده وريني، تعالى كده نعمل مع بعض باراجراف نص. خلاص، ونكتب فيه مثلا اي جمله، مثلا زي الجمله ايه المكتوبه ديت. شغال لي يا عم كده النص دوت، مفيش مشاكل، النص ظهر معايا والدنيا تمام، ليس هناك تحدي اكبر من تحسين ذاتك وتطويرها. طيب اعمل نص كمان، مفيش مشاكل، اهو نص كمان اهو. بس بص كده في حاجه غريبه، ليه النص ده ما جاش جنب النص ده ليه؟ طيب سيبك من الاثنين دول، تعالى نعمل حاجه اسمها اتش ار. ايه ده؟ اتش ار ده تاج جديد انا ما خدتوش المره اللي فاتت. قال لي ده هوريزونتال لاين، انت كده بتعمل خط بعرض الصفحه. وريني كده هيبقى شكله ايه. عمل خط بعرض الصفحه. طيب هتعمل ايه؟ هعمل لك تاج اسمه ليبل. ما انا خدته المره اللي فاتت، اللي انت قلت لي عليه نص صغير دوت. طيب تعالى نقول ايه، ليله القدر مثلا. خلاص ماشي، ظهر معايا ليله القدر. تعالى كده نعمل كمان ايه، ليبل كمان، خير من 1000 شهر. سيف كده يا عم. حاجه غريبه قوي ان الليبل الاولاني اللي انا كتبته كتب جنبه الليبل الثاني، بس بعكس الباراجراف اللي عملته فوق. الباراجراف كل واحد اخد فين؟ اخد سطر بحاله. طيب خليني كده اعملها لك بلون، اديله اي لون كده، ودوت هديله نفس ايه الستايل، بس اديله لون مختلف. بص كده معايا، العنصر اهو، بس يوم ما انا قلت له لون خلفيه العنصر، لونها ايه لغايه اخر الصفحه، بقى من اول عرض الصفحه من اليمين للشمال دوت بقى محتوى العنصر. طيب يا عم برضه عاوز تقول ايه؟ طب معلش خليك معايا كده، نلون برضه الليبل اللي هم ايه جم جنب بعض دول. الباك جراوند كلر احنا ما خدناهوش، انا بس ايه بعمل مثال توضيحي. سيف كده يا عم. الله، لاحظت ايه؟ لاحظت ان العنصر الاولاني اخد بعرض الصفحه كلها من اول الصفحه لاخرها، والعنصر الثاني عشان بيه برضو باراجراف اخد برضو ايه بعرض الصفحه كلها. لكن الاثنين ليبل اللي تحت كل واحد منهم اخد على قد الكونتنت اللي جواه، فانت الكونتنت اللي جواه عدد حروف معين فاخد خلفيه على قدها، والعنصر الثاني اخد خلفيه على قدها. ده مش كده وبس، ده دوت سمح للعنصر الثاني ان هم يبقوا جنب بعض، بعكس العناصر دي. العناصر دي ما سمحتش ان هي تبقى جنب بعض. يطلع عندي هنا مفهوم اسمه بلوك وان لاين. يعني ايه بقى بلوك وان لاين بقى يا عم؟ تعرف عناصر ال HTML هي هتبقى نوع من انواع من النوعين دول، يا اما هيبقى نوع بلوك يا اما نوع ان لاين. كل الاليمنت يعني عندك الباراجراف ده، الباراجراف ده بيحتوي، ده قلنا عليه بلوك. البلوك ده يعني من اول عرض الصفحه لغايه اخر عرض الصفحه، زي ما احنا شفناه اهو، من اول عرض الصفحه لغايه ايه اخر عرض الصفحه. العناصر اللي هتاخد من اول عرض الصفحه لاخرها هقول عليها ايه بلوك. خلاص كده. طيب العناصر اللي بتسمح ان هي تبقى جنب بعض، يعني زي العنصر الليبل ده اللي انا كتبته، كتبت ليبل بقى الاطار بتاعه على قده، وسمح كمان بايه بعنصر كمان يجي جنبه، صح كده؟ الليبل كان على قد المحتوى اللي جواه وعلى قد المحتوى اللي جواه، والاثنين جم جنب بعض. العناصر اللي بتسمح ان العناصر تيجي جنب بعض اسمها انلاين. طيب ما تيجي تحدد لي كده يا عم ايه العناصر البلوك وايه العناصر الانلاين؟ قبل ما احدد لك العناصر البلوك والانلاين، تعال نجرب مثال عملي. يعني تعال نكتب العناصر ونشوف هي شكلها ايه اصلا. يعني حلو ان انا ايه عامل خلفيه كده اقدر اشوف العنصر. طب احط صوره. طيب ماشي، احط صوره كده ونشوف. IMG. اخدنا في المره اللي فاتت قلنا ان الايمج لوحدها مش هتطلع صوره. يعني لو عملت تاج كده اسمه ايمج ورحت للصفحه بتاعتي وبصيت مفيش يا عم صوره. الله، ما انت برضو فكر كده شويه، هو التاج لوحده هيطلع لك صوره؟ مش ده كومبايلر او كمبيوتر وانت بتفهمه ان عندي صوره معينه اسمها كده جوه فولدر كده اظهرها لي، صح كده؟ فقال لك الكلام ده بيحصل عن طريق اتريبيوت اسمه SRC. طيب يا عم هكتب ايه؟ هكتب اسم الصوره بس كده؟ لا، دوت الاكستنشن بتاعها دوت JPG دوت PNG على حسب ما هي ايه ما هي معموله. وريني كده يا عم الصوره اللي انت عملتها. الصوره اهي جت معايا. طيب الصوره بلوك ولا ان لاين؟
ما لا انا خليني اجرب عشان اعرف. يعني لو عملت كده سيف كده، الاثنين بقوا جنب بعض، معناها ايه؟ الاثنين جنب بعض، تعال نبص كده في الصفحه، اثنين جنب بعض، عنصرين يجوا جنب بعض، يبقى اسمهم ايه؟ يبقى اسمهم انلاين. تمام يا عم، الله ينور. طيب لو حطيت صوره كمان، ها؟ ده العناصر بتيجي جنب بعض. طب واحده كمان، العناصر شغاله بتيجي ايه؟ جنب بعض. يبقى الانلاين ده يا عم لازم تبقى عارف ان هو العرض بتاعه عرض المحتوى، يعني الصوره والله عرضها لغايه هنا، يبقى ده ايه؟ عرض الاليمنت الاولاني. يلا الصوره الثانيه عرضها هنا، عرض الاليمنت الثاني، وبتسمح بالعناصر تيجي جنب بعض. طيب انا خدت المره اللي فاتت حاجه اسمها H1 و H2، العناوين والحاجات دي، هيبقى دي انلاين ولا بلوك؟ مش عارف، تعال نجرب كده، وريني كده يا عم. كتب معايا عنوان التميز العملي. طيب اعمل كمان H1 عشان اعرف كده هو هيبقى انلاين ولا بلوك. ايه ده؟ نزل في السطر الثاني، نزل في السطر الثاني. استنى كده ما تقوليش، خليني اغش انا بنفسي. نزل في السطر الثاني، يبقى دوت ايه؟ يبقى ده بلوك. اللي العنصر اللي بياخد من اول عرض الصفحه لغايه اخرها، يبقى دوت اسمه ايه؟ بلوك. عشان كده ما سمحش للعنصر الثاني اللي هو ايه؟ العنصر الثاني، السطر الثاني ده يجي جنبه، صح كده؟ يبقى الانلاين يا عم هو اللي بيسمح العناصر تيجي جنب بعض، والبلوك هو اللي ما بيسمحش ايه؟ العناصر تيجي جنب بعض.